السلام عليكم. نحب نعرف أنا وين ماشيين بينا في ولاية زغوان، وين ماشيين بينا؟ ولد أختي 10 شهور، سخانة 40، نفس مسكر عليه جملة. نهزوه لطبيبة خاصة تعدي عليه، تقول لنا يلزم توا urgent، هذا يلزمو الاكسجين. هزيناه لسبيطار زغوان، عدى عليه الطبيب، قال لك لا، احنا ما عندناش ال service نتاع الصغار فوق ما يخدمش خاطر طبيبه congé. هي احنا ولاية كاملة مسميه ولاية كامله، معناها لا عنا لا سبيطار لا اختصاص لا شنو، ما تعوضهاش طبيبه اخرى؟ معناها يموتوا صغارنا اللي احنا تويكا ماشيين بيه الباب سعدون من بكري، وسبيطارات الكل معبيه صغار كلها مرضى، وال service نتاع زغوان الوحيد ما يخدمش. علاه هكا؟ علاه التعب؟ وينو المسؤولين؟ وينو مدير السبيطار؟ وينو؟ ما فهمتش انا، التعب يتعبوا فينا احنا، سيبهم ربي وكهو.